يا بلاد الجزائر، يا بلاد الجزائر. نحي هادو. غازية. شراكي؟ ça va؟ راكي مليحة؟ خير يسلمك وانت؟ والفا داخلة خارجة اليوم واش ما جبتي جيتش لي؟ كاع، ما جبتلكش ليك، سمحي لي، انا وراسك كنت تسلكينا. معليش. تعيشي. واش كاين؟ مرت خويا مراد بغا عباك يدير les commandes دوكا. تشارك بصح مازال ما ملبس. اه هم يدوا عليها les commandes وخلص لها واسمو السكر glace. انا وراسك الا تسلكينا غير هاد الحبيبات بك اللي قعدوا لها باش يجوا الناس يدوهم. يا راك على بالك العيد ما بقالوش. كنت حنرون دوك هذيك la pâte تاع التشارك. اه شتي خلاص كي تقدري هما غدوه يجوا يدوهم. نديرهم هادي مع هادي. أي والله، خلاص. خلاص. y a pas de problème. كنت حندير بزيادة باش نقسم بينك وبين عمك محمد. تقهمت من الحلوة خلاص، دارنا راهي كاع حلوة ملي ولات تعلمت دير les commandes. آه. دارنا كاع راهي حلوة، بصح يا اختي الناس يكوموندي وعباك شحال commande عندها. الله يبارك. الناس ما ولاوش يديروا الحلوة في الدار كيما اللي كنا تخدم زمان. وقيله اللي تخدم. sûrement sûrement. الناس ما أختي عندهم تلحقش، الحق، إنسان ما الله تلحقش. غالب. رمضان طيب كل يوم. رمضان ماشي والعيد ساهل. الحلوة، بصح نقول لك توجدت في الدار ولا غير عنده واحد الحلاوة. وتحسي باللي خلاص هذاك تاع حي خلاص. ونقول لك حاجة كاع، شوفي راهي يا اخي دارنا كاع راهي السنيوات وريحه المزهر، بصح comme على بالي باللي commande للناس مانيش نحس بريحه العيد، هنا اللي نحس ريحه العيد، parce que على بالك كي توجدي للعيد كيما ريحه رمضان. الهلالات. هي بالذات c'est symbole تاع من التقاليد ديالنا، هو يشبه الهلال ابيض. علاش يديروه généralement ليلة العيد. مع يامات العيد للتوجاد باش يخرج. اسمهم الهلالات ماشي تشارك مسكر. exactement. شوفي هنا عندك 3 كيلات، bon أنا درت هكذا شوية فهمتي؟ عطيني بهاد نحط الكيله. لك. عطيني نحط هاي لك. لك. استني. هاي لك قولي لي. ديري. عندك 3 كيلات تاع فرينه. اسمعي وانا حسبت لي على سكر glace، قاعدة نقول لك سكر glace. لا. tellement شوفي، هبلتني دارت لي ديروا la panique. قرصة ملح هاي لك. ايه فهمتي؟ مازال بها دير نجيب كاسرونه دقيقة روحي باش نخلوها تذوب بعقلها. هادي دوق نعاودو نولو ليه نجيبوه. شوفي ايه دي نسرقها، عندي بزاف ما ديتلكش المواعن. يديك يتقطعوا، قعدي هنا كلش في واني الدار. نعس يا اخي في رمضان يا ما تلعيتي bon حرام. على بالي علاش bon. الله سنين روح. نفتحوه. vas-y. هاي ليك. شوفي يمنا نديرو باش يذوب كيله كيما هادي ايه تاع السمن دايب وكيله تاع المزهر. واللي ما عندوش كيما هادي جيبي انا parce que كيلت بيها، تحبي ديري بالكاس بهادي كيما تحبي انت ولا quantité اللي حبيتيها. t'as compris؟ ها نكيلو بيها كاع. هاي لك. voilà. ماشي واعرة la recette تاعها، ça va. هي عباك واش نخاف انايا سيدي، كي شوفي. باش تواسي هاد ال moule. شوفي c'est des astuces يمنا، كل وحده وطريقتها كيفاش شوفي ولا طيبها. غير تخدم مع الراسه ولا غير هلال يعطيها الصحة. عباك هنا وهنا بانت لها، قالت لك راني قاعدة في الدار شفتي؟ نخدم. voilà. والله هاي. شوفي النساء اللي يديروا الصوردي، عباك انتيا المحاجب درتيهم بتخبي على راجلك، فهمتش؟ كش ما شرا للعيد. وهذا شكون اللي قضاه؟ ايه ça va شي كيفاش. بس سيف خليه يذوب. انا هذا. شوفي انا حابة هكا خطره في حياتي نشوفو جايز رايح يشري شغل c'est un rêve. شوف ربي في المنام وما نشوفهاش هادي لا العظيم. يمنا درنا شوية نديرو سكر glace يمنا كالعادة. واش نجيب معايا فترة؟ سبحان الله، شاهد قبل الحذف. هذا هو ال moment اللي نكرهو في la journée كي نكون خارج نشري. ولا تعيطي لي في التليفون. حياته كامل هو كاره، ماشي غير في la journée. ولا تعيطي لي في التليفون. علاه؟ كاش ما يخص ولا ماشي حتى راك هنا، علاش؟ قلت عاودي تقولي لي خرج. من بعد تقولي خسرتي لي l'unité باش تقولي لي اشري، باش انت ومن بعد تيك تقول لي نبعث لك الكريدي. واش يخص؟ روحي بلا عقل، ما عنديش parce que يمشي دراهم. بالحساب. روحي بلا عقل، روحي، واش يخص؟ شوف، جيب خبزه وحده، خبزه وما نعاودش. انت علاه الشح هذا؟ parce que يبدل. ايه حقا. خبزه وحده. غير schizophrène منا تشري بزاف من ذاك parce que قريب الفطار، ايه. تجيب لي ربطه حشيش وتمشي معاها ربطه معدنوس وتجيب لي كيلو طوماطيش. يا كيلو اخي. على زوج حبات. كيلو. يكفي ولا باس لا؟ يشد لنا اليامات هادو. نشرب باللحم، شنو التبهديله هادي؟ اسمع، في العيد كلشي يغلق، surtout les boulangeries، ديروا اسمع. حسابكم. وشري اللحم تاع نهار العيده يا اخي. اللحم انا ما نحبوش. هما قاعد لوج دوك يطير في السما يا محينك. زيد. جيب لنا هما كيلو ونص اللي يجي وما يفطر، ماشي نقول لا يجي يعيدوا نحل الناس. نحل restaurant. واللي يجي غافر عليك تقول له ما في وقت الفطور ما تقولوش لا. يقعد لا، يجي يفطر. يصبح مور صلاة الجمعه، صلاة ديروا العيد. ورقة عند الباب. يا العشية يجي يشرب قهوه. لا لا، زيدو نجيبوا له واسمه كباب خير، لا لا. محمد، انا نقول لك في العيد كلشي يغلق، الجزائر تولي انا في Alger، غير ديروا حسابكم شرو الخبز عندها كلش. الحق. دقة الخاطر، الغمة تجينا. قلنا كاش ما يخص، ان شاء الله ما تعيطيليش، هيا صحه. شتي نهار العيد كيفاش؟ عطينا نحط. نديرو une petite cuillère، enfin une cuillère تاع sucre glace، تجينا التحميره ديالها شابه. هذا ما كان، هاي ليك. دوك نستناو هذا يذوب، هاو داب خلاص. ها باش نعاودو نكيلو، ها شوفي باش تعرفي، هاي لك هاي لك، ونزيدو شوية كيلا ما زيدي. تعمرتش. oui، كي تنقص تقدري تزيدي، مادام راهو سخون يذوب بفيه. ها فهمتي؟ نحوها هذه من النار هكذا. نواسيه. نديروها. لسنا يدوب. لا لا، حطي حطي حطي. voilà. واسيه لداخل، نزيدو كيلة تاع مزهر. انا نحط. كيلة. باش نقول انا. كيلة. اللي انا اللي درتو، بسم الله، ما زهر اللي ما عندهاش الزهر، نشرب بالك يجيني الزهر. يا منا. وين قصر انت قاله؟ voilà. حط. حطي حطي وروني كلش يا اخي، ولا كي لابسه خاتم نحي. ها. يا خلاص. شحال ما نحبش نرون على جالك بركه. انت اللي حبيتي تخلي روحك دوقاتك. ها هو اني درت الشربات وجدتها، ماشي المزهر. كاين اللي يوجدوا مزهر ومع شوية ما، ولا كاين اللي يديروا المزهر ويحلوها شوية مايزينا باش تلصق. C'est des astuces، اني قلت لك كل وحده كيفاش ولا عندها الطريقة ديالها. عاودي لي. كاين اللي يديروا مزهر برك بشوية ما ويديروا له شوية مايزينا باش تولي effet لصقه، باش ال sucre glace ما يروحش وما يجيش يابس. Très bien. وكاين اللي يديروا شربات carrément مع المزهر. انت واش ديري؟ هذا ما شربات شوية مزهر يا اخي، هذا باش نبلوهم لداخل. déjà دوك نبلهم ونحطهم يقطروا في الكسكاس، من بعد نسكروهم يا اخي. OK. هذا واجد. عباك بلي هنا. كاين بلايص نسكرو، ça veut dire نغلقو. ايه. شوفي اللهجات تاعنا شحال exactement. riches. سكار، c'est vrai. يا ميمي، ريحة العيد عندك شحال حالة، تفكريني في دار ماني ميمي كانت، ايه ننسى بو يا ناس. خليها. غاز يا ميمي، ننسى، ايه نخلط ال professionnel مع ال personnel، هذه كاع تاع طبية. دي الخير تاع فيا. والله ها راني واسيت لك. ما ندلكوهاش. إيه با نطمو voilà، la لميت pâte. لك برك. voilà. قلت جيبي لك نبصم شحال رطبه برك. كنا صغار كان جا طابله في salle à manger تتعمر كامل السنيوات تاع الحلوه، خالتي تشد شارك العريان، مرت زيد خالي شوية تشد مزهر. Je sais pas انا، par exemple المقروط، اختي تشد généralement كنا نديرو بزاف les sablés. كاعنا نحكي لك واحد إيه، les sablés الحاجه. ملاح. وحده تقول لي راح تعيش دير في les مصر. صابلي. اسمعي هذه. راح تعيش في مصر، هما ما عندهمش الحلوه، جبنا غير الجزائر اللي عندنا الحلوة تاع العيد. مانيش عارفه d'autres pays، ما نكذبش عليك، mais je sais que في مصر ما عندهمش كامل هذه تاع حلوة العيد et tout. هاي نحو هادي. قالت لك شريت واش لازم ودرت الحلاوي بعثت للجيران. قلت. تخلعوا الجيران. وهي قالت لي مسكينه غير بعث لهم غير les sablés، حنا عندنا les sablés شغل normal، ماشي قولي لي جزيريات بقلاوه لي هاي هاي. والله خلعوا. قالت لي وحده تعيط لي يماها تقول لها لو كان تشوفي جارتي هذيك الجزائرية واش بعثت بسم الله واحد الحلوة دارت ثلاث انواع، تخلعوا فيها كيفاش دارت اربع انواع في. قلت لها شوفي بليك حنا الجزائر عندنا تراث قد الدنيا، imaginez الكاطو ديالنا يسكت الصغير. oui معنا ما كامل من كل exactement كي نهضر الجزائر كامل. كاينه حاجة remarquيتي، حنا عندنا قجا قجا، هما ناس زمان surtout هنا الناس العاصمة الكاطو ديالهم هكذا كبير. اسمعي باش كي حتواسي ال moule؟ بالقالب نديرو كي زمان كانوا يسلمون بالكاس، وين المشكل؟ جاب لي ربي محمد ما لقاني الحشيش ني المعدن وغلقوا من دوك الحوانت. يا خدعتي كاش ما صرالو؟ على بالي. يحا وحي كلمة في التليفون. خليني نقول لك تعيطي ليش تطبعيني انايا؟ رجع علاش حبيت تطبعك؟ تقول عمتي فريدة نضربي له في التليفون. تهضري عندي تبان ماشي غير الضحكة. ça sent bon من تحت. هي normalement خليه يرتاح. صح الله غالب نكمل بكري وبيفيه نتهنى. la pâte مليحة تمشي وحدها. شوفي الخبز محمد، الخبز انا commandيتو، je préfère نجيبو juste قبل. حلو bien. خير وصيتك ت commander لنا حنا كاعنا. encore تزيدي ت profiter في دراهم؟ ما ن profiterش في دراهم، ت commander لنا بنقول له دار مراد. ها ومراد يهبط هكا قلتيها، ها خوك يهبط يشري. ماينه boulanger في الحومه. لا لا سيد زهري ما قدرتش. نجيبو خير كي يكون juste قبل الاذان. يا اخي عييت اليوم، عييت ندخل. وين عييت؟ واش قضيت؟ ماشي غير القضيان، عييت غلبني اليوم. شوفي و la chaîne والسخانه لبست هكذايا، كان البرد صباح دوكا ضال الحال. المهم نروح ندخل انا نتكسر شوية. جاب واش حب هو. واش قلتي لي؟ ها واللحم اللي كي جاي تفطري بهم الناس ولا ما لابيش هو داخل ديري فريغو ومن بعد كي تخلص l'émission ديري. هيا يا باش ن avancer. المهم خليكم تكملوا هذه حاجة تاع نساء، انا ندخل نشوف شوية بنات الجزائر قبل ما تخلص. الله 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 ياك ولا شي ما نخرجش. ماشي ما تخرج. ما خرجتش. لا لا غير خرج قعد. لا لا وقال لي دوكا واسمو عمر، قال لي كاين واحد ال talk show بدا، premier talk show تاع سميرة تيفي اليوم نتكسلوا نريح. هذا على بيها رايح يشوف حبيبنا صاحبنا. ما عجبنيش بصح quand même bref parce que كاين des programmes نراطيوهم، وهذا ال talk show هذا راح نحكيو كاع واش راح يدوز. حنا تحبوه منا ما تحبوش. au moins ما نراطيش. هاي تهلاو. اسمعي خلاص رققتيها، زيدي طلع حتى الفوق voilà. هاي لك خليها هكذا. اسنا تشوفي باش بك نبدا نسكر هادو نديهم لها. très bien. هذاك هو وانتي بداي تواسي ديالك. استنى ندني هادي معليش. مرحبا عليه. جيبي صحة. واسي في هادو. عطي لي بك باش نواسي. شوفي اسني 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 sucre glace. نجيب لك وحده كبيرة خير باش تكوني à l'aise، وندنا انا ندير لك بليصه هكذا نواسي فيها هذه باش هكذا. اسني ها يكون عندنا الوسع هكذا باش تساميني voilà يا اخي وانا ساهل. عطيني بك un plat باش نغربلها. هاك وين ولا نقول لك؟ لا لا يمنا نقول كيفاش نبداو نديرو. شوفي ها بدي هكذا en premier. ايه عطيني بك باش وين نحط هادو يا مخلوق ربي. من تماك لهنا خلاص OK، ومن بعد نعاود نديهم في التبسي تاعنا، ما عندناش تباسه بزاف في الدار، عندي غير اللي ديتهم لك. شوفي يا يمنى حطي ومن بعد تزيدي ها ديري ثلاثة هادو حطيهم ما تخميش هكذا هادي، ومن بعد زيدي وحده، ومن بعد زيدي من الفوق غميهم. اي والله طميهم يا اخي ثلاثة برك ماشي حاجة. بديت واسي ديالك انتيا. الله يا كريم. voilà ونهي كامل تبيسي هذاك. وش عليا؟ واش من تبيسي؟ يا دري وين حطيته؟ وهاوليك باش تحطي فيهم. اي والله ها صحيتي فهمتي. دوكاتي كنديرو كي زمان. شوفي ها اي والله وريني تشوفي كيفاش انت تواسي باش نشوفوا كل وحده و sa méthode. انا عندي مرت خويا شيراز تحل بالحلال هكذا، تحط la pâte وتحل تحل تحل ويجوها على يد وحده. شتي تقولي بالقالب ها كي تشوفي وين ودير هكذا وتلو اللي يغول وتخدم الهلال ديالها. انا نخدم هلال صغير نخدم وكاين بالقالب. كل واحد كيفاش. voilà انا هذه درتها على ماما. Tant que ماشي sucre glace تاعنا. نسكرهم مليح. ها يحبوها كبيره. ها voilà، وهذه عبالك واش نديرو فيها؟ لوز كيله، وعندك السكر نص كي، ماشي نص، تحت النص كيله، وعندك القرفه، وعندك المزهر تبليه، ما تجي مطمومه، ما تجي مرمله. D'accord. يا اخي ها maintenant on commence. كاين اللي يديرها une pâte، وهي هذه la farce مليحه. Ce qui est bien و ça serait mieux، beaucoup mieux، لو كان زعما هادي نخدموها la veille قبل ما نديرو الكاطو ديالنا، اللوز يزيد يشرب. D'accord، تسمى قد ما يبات خير. يتنفخ. قد ما يبات خير. كي شغل تديري كوكا، regarde، كل وحده والوسمو ديالها. هادي تعلمتها l'astuce على ma mère. ومن بعد تبدي طمي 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 هكذا، تلمي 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 وتدخلي هكذا يا اخي. ها هكذا ديري هكذا. شتي كل واحد كشي يديرو. هكذا. من بعد تخدميها، فهمتي، باش يولي lisse، ومن بعد les défauts يتخباو مع ال sucre glace. اي والله exactement. كان نواسيهم لا كما كدبر راسها باش لي سكرتهم من قبل ديرهم. كي تلعب انت حي. شي باش نحقرها ولا بصح. وشنو ها كي درتي وباش يجوا شبان يمنا من الفوق. شوفي شنو نديرو. قولي لي. من الفوق. عطيها l'astuce. شوفي. زيدي تواسي. هو فوق ال plateau، mais bon راكي في التبسي، معليش، باش يجي شباب. شوفي شوفي صح. الوجه. وديريهم، شوفي، باش ما يجوش les empreintes ديالك. اي والله. صبعتك، فهمتي. عاودتي عيشتيني توجد تاع العيد على بالك. الريحه، بصح انا نقصروا وانا نحب الونس. يا اختي je pense même اللي يديروا les commandes بالك يتوحشوا هاد ما عندهم هما ال mouvement في الدار. En tout cas je pense كي يشوفونا يعاودوا يتفكروا. لا لا، مليحة مليحه. يعطيك الصحه. يسلمك. نروح نجري عندها نشري لي ديداتي ونروح. قول لي انا قعدتي عام، parce que قعدت عام. استناي، تقول لك غازية ما تعرفش دير. انا توصلت تما كي درتها انايا تقول لي باش ما يبانوش لي تخاصة للديب هايلك وهكذا تديهم. دبر راسها. بالسكر نقو تبسي ماين.